بونجور لي في كي دايرين، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم صباغه، غادي نصبغ شعري. هانتوما كيف ما كتشوفوا شحال هادي ما صبغتش، راه مده هادي خليته يرتاح من نهار قطعته. اصلا كنت كنعاني من شعري، كان الصباغه الاخرى اللي درت بدا تيتقرض ليا صافي، داكشي علاش قطعته. هذا هو المشكل اللي كان عندي، علاش قطعت شعري كان طويل بزاف وقطعته واحد التقطيعه يا سلام حد هنايا. الله دابا تزاد فيه بحال قلتي هكا صافي. دابا جيت باش نصبغو الصباغه اللي كندير في الدار. هذا كيف ما كتعرفوا هذا البرودوي ديال ليميش، تيديروا الليميش. انا كنخلط معاه شي حوايج اخرين وكنصبغ به شعري، وهذاك هو اللون اللي كنت ديجا كندير شحال هادي. كيعطي واحد اللون زوين، واحد مارون شوكولا، المهم في شكل واحد المارون زويون. جيت نشاركو معكم اليوم وكنتمنى يعجبكم، وغادي نقلب الكاميرا باش نوريكم كيفاش غادي نخلطو وكيفاش غادي نديرو لشعري. المهم هو ماشي بحال الصباغه نص ساعه، ولا هو كتشوف شعرك كيفاش ولا كتبقاي تردي البال لشعرك، كطلعي عليه كل شويه حتى كتوصلي لداك اللون اللي بغيتي وكتغسلي شعرك صافي. يعني ماشي بحال الصباغات كيقول لك ما تفوتيش 30 دقيقه ولا، يعني هذا ماشي نقول لكم 30 دقيقه، ماشي نقول لكم 15 دقيقه. المهم كنعتذر الا كتسمعوا الصداع، الماكينه خدامه، الحوايج كيتصبنوا. المهم انا غادي نقلب الكاميرا وغادي نخدم معكم المهم هاد الوصفه هذه كامله، وغادي نديرها على شعري، وخليكم معايا باش تشوفوا النتيجه. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا لوكسيدون اللي قلت لكم 40 فول، وعندي الشامبون ديالي اللي كندير، وعندي نيسكافي اسطا ولا اي حاجه عندكم، وعندي بيضه غادي ناخذ منها غير الصفر، وهذا الزيت اللي ديجا شاركته معكم ديال الفلفله والثوم والزعتر. اول حاجه غادي نجيب بعدا البيضه، غادي ناخذ منها غير الصفر ديالها. هانتوما كيف شفتوا الصفر بوحدو. وغادي نجيب معلقه، غندير جوج معالق ديال نيسكافي هي اللي كتخلي كتعطي هذاك اللون ديال المارون. وغنجيب لوكسيدون ديالي غادي نخويه، اللي عندها شعرها طويل ولا الدوبل هاد المقادير هاد الدوبلون غنسدو وندير ليه هكا حتى يهبط مزيان. وكنزيدو الشامبون ديالنا اللي كنستعملو، انا ديجا قلت لكم راه كندير هربال. وكنديرو الزيت حيت كيف ما كتعرفوا على هذا بحال اللي كيشحل في الشعر كيرجعها ناشفه شويه. وغندير الزيت اللي ديجا شاركت معكم. كاينه البنات اللي تيدير فيها حتى الصابون بلدي، ولكن انايا استغنيت على الصابون بلدي ودرت الشامبون ديالي باش نخدم باش نغسل شعري. هانتوما شفتوا اللون اللي كتعطي، اللي عندها الغبره اللي كتجي مع هذا، ديك الغبره ديال الديكاباج ديرها، ولكن غادي تردوا البال حيت كترجع هي الشعر صفر. غنقطروا داكشي اللي بقى. وكيف ما شفتوا لي غون ضروريين حيت هذا راه كيحرق الصبعان، الا دخل لك بين الظفر واللحم تيحرقك. انا هذه كنسميها صباغه طبيعيه، واخا فيها هذا كنسميها صباغه طبيعيه، وهي اللي كندير ديما. وريتها لشحال من بنت صاحبتي في الحقيقه عجباتها. هانتوما غادي ديروها في الطاسه، راكم عارفين الطاسه ديال الصباغه هي فاش ديروا. انا قلبت عليها حتى عييت والله ما لقيتها هي، وديك الشيته ما عرفتش فينا هي. درت في هاد الطاسه هذه اللي غادي نلوح، يعني ما غاديش نعاود نخدمها. شوفوا راه نيسكافي حتلات في داك لتحت. المهم خصكم تخلطوها مزيان صافي. دابا غادي نحيد هاد الفورشيط ونخليها واحد 5 دقائق. غنمشي ندير لي غون ديالي وغادي نابليكيها على شعري. ومن الاحسن لبسوا شي حاجه اللي ما غاديش تخسر لكم الصباغه بحال الكحال ولا، المهم راكم عارفين. ولا عندكم داك اللي كتلوحوا هكا ديك الطابليه ديروها استعملوها.
خليكم معايا. غادي نديرو الصباغه دابا لشعرنا. بعد ما جمعت شكاكتي غادي نلبس دابا لي غون. بحال بينا نديرو عمليه جراحيه. بعد ما درت لي غون طلعتهم فوق تريكو. دابا العمليه ديالنا غادي تبدا. غادي نعاود نحرك. هانتوما كي شفتوا دوك الجناب باقي فيهم، ونحرك كلشي وغادي نبدا. غير حاجه وحده ردوا البال، حيت راه كيكون جاري واحد شي شويه. ديروا عليكم شي فوطه فوق رجليكم، ولا ما كرهتش نديرو نشارك معكم لا فيديو من وسط الدوش، ولكن الدوش ديالي صغيور برك الا وقفت فيه غير انا بوحدي بلا ما نزيدكم حتى نتوما. صافي وغنبقاو على هاد الطريقه هذه. هانتوما كيف كتشوفوا انا راه عندي الشعير غير صغيور. غادي نبقى كندير هكا وكنبقى نجبد وكندخل الصباغه لداخل ديال الشعر. بلاني جيت لهاد الكوان هذا حيت عندي فيه المرايه. صافي وغادي نبقاو على هاد الطريقه هذه. غنجبدوا الشعر كامل شويه بشويه شويه بشويه وكنخليوه هنايا هو الاخر. غادي نبقاو على هاد الطريقه هذه حتى نسالي. بعد ما سالينا كنجيبوا لي لانجيت ولا غير القطان ولا اللي كان. غتمسحوا هادشي اللي عندكم هنايا في الجناب. يعني ما خفتوش، هادي راه ماشي بحال الصباغه الاخرى ولا راه ما كتكحل، ما غادي دير لكم والو. يعني ما خفتو حتى شي حاجه. صافي بعد ما سالينا غديروا البوني ديالكم ديال الصباغه اللي موالفين كديروا، ولا ديروا السلوفان ولا كل واحد شنو عنده. انا غندير هادو هما اللي متوفرين عندي دابا. صافي وإلا ديرونجيت ولا شي حاجه نقدر ندير عليه شي زبد حياتي ولا نعاود واحد اخر نيت بحال هذا نعاودو فوقو باش ما تخرجش الصباغه. ولا المهم هي ما غاديش تخرج. ولا غنمشي دابا نكمل الحوايج ديالي الصابون نطلعهم يتنشروا. ملي غادي نسالي غادي نعاود نشوف اللون كيف ولا. الا وصلت للون اللي بغيت غادي ندخل باش نغسل. المهم خليكم معايا باش تشوفوا التتمه ديال الصباغه. هنايا كيف ما كتشوفوا راه صافي نشفت شعري. هذا هو اللون اللي خرج ليا، ما خليتوش بزاف ما تعطلش. صافي دغيا دخلت للدوش حيت راكم عارفين راه تسعود كيتقطع الماء. صافي ما صورتوش لكم حتى اليوم في الصباح، عاد صورتو لكم
ايوا كنتمنى الوصفه تكون عجباتكم وتجربوها، وهذا غادي نعاودو تاني 2 المرات في الشهر.